الله، قول، اتحدوك يا شيخ. حبيبي جالس ابث، اطلع قفل الباب يا حبيبي. طيب بث، احد ماسك وشد حيلك في البثوث. ها نبي بثوث قوية. احلى البثيث. مع السلامة. لو سمحت، وين صديق حقكم؟ خويكم داخل يبي كابتشينو. صديق ايش؟ ومين انت اصلا؟ انا عامر، وكيل اعمال اللاعب المحترف سليمان. اوه سليمان، كان قلت لي من اول تعال معي. واحد جديد. لا والله، اجل تقول لي مكرونه؟ نودلز. نفس الشيء، صبه واحقنه، بس انت مسوي كشخه. لا، اصول نودلز. طيب ورا ما توخر اوريك اصول الطبخ. هيا ورينا. طب وخر. ايه يا شيخ، هذا الشغل. توك ما شفت شيء. شف يا ابوي، حب ودهن. وينك من زمان يا اخي؟ بيجيك احلى جدول. وربي في مخك. مخك انت، وش تقصد؟ لا يا ابن الحلال، هذا الحين واصل اخر مراحل المتعة، ما عليك شوي تعود عليه. يعني مبسوط؟ من الاخر. استمروا يا عيال، استمروا، وسامحونا على القصور. كنت بسوي سلطة بس ما لقيت خيار وطماط. الجود بالموجود يا ابن الحلال. سموا سموا سموا، سميتوا انتم، قضيتوا ورا ما تغسلون. يا اخي ابي حل البلوكات هذه. شوف، ما عندي الا حل واحد، حاول انك تواجه المرمى وتركن. يا سليمان يا اخي، عندي سؤال من زمان ابغى اسالك. تفضل امرني. دحين يعني انت لما شفتني وكذا ايش كان شعورك؟ ها عادي. لا يعني بندرتها وذا ما انبسطت؟ الا انبسطت، بس عادي. طيب معلش على المداخلة، انا راح اسوي بطاط، تبغون اسوي لكم معايا؟ عادي. يا خلاص كل كلامك عادي عادي، بعدين تخسر في البطولة مو عادي، دافع لك زلط. ما عليه ما عليه، ركز ركز. اهرب لك دايما، ترجع دايما. انت هربت دايما. تجحد بعد. ها شوف، هذا وشو؟ هذا وشو دايما. وهذا وشو؟ كاتشب دايما. ما تستحي على وجهك انت، ما تعرف تلعب عليمي. انا عليمي يا الغشيم. انا غشيم، الشر علي اللي العب معك. قم ايش يا ابوي، ايش انت تنفرش هنا؟ والله لا اسويك بالارض انت الثاني. تعال جرب. شكلك تبي ترجع بيتك مكسر صح؟ ايوه، جيتكم واحد وجيتوني ثلاثة علشان ببيتكم. ها؟ لو رجال انتم هو تعال لي بالاستراحة. ايش في يا عيال؟ وش ذا الازعاج؟ ما شفت اللي جبته بتفلت علينا. انا اللي متفلت يا تريتبيز. عموما مالي جلسه بذا المكان، وفلوسكم خلوها لكم، واذا في واحد براسه حب منطحن يطلع بالشارع. يا عيال مهايط كبير ذا. ايوه انا مهايط كبير، عندك شيء؟ يا عيال هدوا يا عيال. يا سليمان انا ماشي، تجلس ولا تمشي معي؟ اكيد بمشي معك. قبل شوي عادي عادي عادي، ذحين نطقت. روح يا رجال نجيب 10 زيك. 10 زيك، مسوي فيها صيد الجو، جايب بطاطس له. يلا يا سليمان مشينا. عامر استهدي بالله، لا تضيع مستقبل الولد. الولد مو ضايع مستقبله، قبل شوي جايني عرض بالواتساب ب 30,000. يا سليمان وينك؟ وانتم مع كل طلعه لازم صراخ. وين سليمان؟ ليه ما نزل معك؟ ما ادري عنه ذا البزر، انت ما قلتي له يجهز؟ الا قايلت له من العصر بعد، بس لازم يلطعنا. اجل انا بسبقكم الخوالي وانتم جيبوه معكم. يا اخي يا مساعد فعل ايه، لا تفعل بي. سليمان انت للحين ما لبست، اخلص وطف السوني، الله ياخذه من جهاز. ام الله يرحم والديك، لا تدخلين علي الدخلة ذي، اخوياي يسمعون صراخك. وانا وش دخلني في اخوياك؟ اخلص والبس يلا، تاخرنا على خوالك. ماني برايح معك. وش اللي ما انت برايح؟ بتروح غصبا عنك، وش بتجلس تسوي في البيت؟ بيت خوالي طفش ولا في سوني، وش اقعد تسوي؟ اصلا انا افرح اذا جاي يوم الجمعة ورحنا لخوالك، ابيك ترتاح من السوني، عيونك حمر طول الاسبوع تلعب. طيب يا امي اسمي الحين انا اسمعني، لا ترفع ضغطي وتناقشني، خلاص البس واخلص يلا. والله يا ماجد عبد الله كان ينوم الهلالين عقب صلاة العشاء ونعم بحراسهم الداير والسلومي والعواد. وش دخل يا خال؟ مو بشرط يسجل ماجد يعني يفوز النصر، يا مباريات فاز الهلال وتعادل وماجد لاعب. يا اخي انتم النصراويه ما عندكم الا ماجد. انتم تتمنون ان عندكم واحد مثل ماجد ولا انتم محصلين. شوف النصر، شوف النصر وش جاب، ما يجيب الا اساطير. جانا رونالدو وسحب عليكم ميسي. ايه بس انا نيمار. جاكم نيمار. اقول نيمار هذا موقعين معه علشان تعالجونه، كل شوي اصابه كل شوي اصابه. الهلال نادي الاساطير ولا يعتمد على لاعب يا خال. انا ماني براعي كورة، لكن عامر صادق في ذي. يا ابن الحلال كله كلام فاضي. في مباراة 3-1 في نهائي الدوري 1415 ترى بتاريخ سامي وثنيان لعب فيهم ابو عبد الله لعب. بس ذيك المباراة يا خال كانك تذكر الحكم ما حسب بلنتيين للهلال. اوه مسوي انك كنت موجود، الله يصلحك في ذيك الفترة وانا خالك. اقول انت كنت في العدم. لا تقعد تدربي راسك بشيء ما تعرفه. يلا يا الربع العشاء. يلا يلا قوموا لعشاكم، سواليف الكورة ما تنتهي. اي والله ما تنتهي. بسم الله. يلا تفضل تفضل. تفضل يا خال. بسم الله. لا اله الا الله. نشوفك يا عامر ان شاء الله يا خال. الكافي يلا يلا جايكم. اي جايكم في الطريق، دق الولد. أنا يوم كنت حامل بالسابع قالوا لي احتمال حملك ما يثبت. أذكركم كنت معك بالمستشفى وقتها كنت حامل بحنان. لا أظن كانت حامل بفهد. لا فهد أنا جبته بعملية. ما شاء الله يا منيرة، وش ذي الجلابية الحلوة؟ وحليلي وهذا سليمان. والله وتغيرت، وشلونك يا القاطع؟ الحمد لله تمام. مبطي ما جيت عندنا القصيم، لنا سنتين ما شفناك. ليه فوتت الشنب بس؟ ايش رايك بس؟ اسمع تكفى بصورك. لا لا دقيقة لا تصورين. ابزين لك فيديو قبله بعد، امانة امانة. سلامات تاخذيني محتوى انتي. اسمع سليمان بالله اطلع سكر الباب. عاد اقول لك انا ولا شيء. يما نمشي الحين ولا ترى باخذ تاكسي وامشي. وشو؟ تاخذ تاكسي لحالك؟ هذا اللي ناقص. ايه عادي انا كبير. سليمان اعقل، خلني اجلس مع خواتي واستانس. يعني امي انت تجلسين مستانسه وانا اجلس طفشان. طفشان ليه؟ العب معهم. العب مع ذول البزارين. سليمان هي كلها ساعتين وبنمشي نرجع البيت خلاص. طيب وش اقعد اسوي في الساعتين ذي؟ وش مسوي بعد؟ خلاص خلي علي، انا ارجع البيت واتفاهم معه. ابشري ابشري يمه. مع السلامة. سلامات، عسى خير. يا اخي اخوي سليمان متغير، ساير عنيد ومهايطي، طلع له شعرتين بوجهه بالغلط وشاف نفسه. بالله طلع له شنب؟ اي شنب خفيف، كنا باركود مثل شنب ذا. ما تغلط لو سمحت، اللي وراك على سليمان. يا اخي بثر، ابى اطلع كافي، ماني برايح المدرسة، ماني برايح بيت خوالي، عرفت هياط عيال المتوسطة؟ صدق عاد ودي يكون عندي اخو مثله. ابد خذه ما نبيه، خذه لك حلالك. بلا over عاد، ترى كلنا كذا ايام المراهقة، بعدين العمر ذا معروف يتغير مزاجه بسرعة ويحس نفسه انه كبير وما يبي احد يقول له اي لا صريحه. وهو صاد ياسر. عامر انتبه انك تشقمه، ترى لين كبر بتصير شخصيته ضعيفة ومهزوزه. هذه بعلم نفس النمو يقال المراهقة المبكرة، يبي لهم دارة ومسايس، وإذا هجت معكم ولا عرفتوا تحتوونه تهجبه ويجركم لأمور الخراب والدمار بس عشان يفرض شخصيته. وش فيك انت خوفت الرجال؟ انت وش فيك انخرشت؟ يخرب بيته جملته طويلة وفي كلام أول مرة أسمعه. لا لا ترى هو بس من باب المبالغة، ولا سليمان ما شاء الله تبارك الله متربي أحسن تربية وعاقل، بس أنت اكسب الولد ولا تنفره منك، وبنفس الوقت لا تخليه على كيفه، يعني على ما قال خلك ها وها. لما يصب القهوة يا نوم. افا تصب وانا موجود. بعدي كاهو يا وليدي. سمي يبا. سود الله وجهك. افا ليه يبا؟ ولا كسبنا الفنجان يا التيس. وش فيها يعني؟ ذيك المرة عامر صاب لك ومال الفنجان وقلت له عشت. هذه اسمها صبت رمضان، اما بالايام العادية لا. اساس الحركة ذي كلها مو منطقية وفلسفة زايدة. قهوة اشربها وقل الحمد لله. تبي تعلمني هالبزر؟ اذنب اخر عن وجهي. هلا والله بالسلمي. اخبار علوم؟ تمون اخر يدك. قاعد اسلم عليك. حركات يا الشنب. وش بتحدده؟ مربع ولا دايري؟ نكت انت، لا تسوي صيد الجو. سليمان في آخر مراحل الطفولة المتأخرة، وهذه بعلم نفس النمو يقال لها المراهقة المبكرة، وذي أهم مرحلة بحياة الشخص، يا يمين يا يسار، يا خير يا شر، وإذا ما انتبهنا له بيجيب فينا العيد. لازم كلنا نتحد لنعبر بسلام. وأنا قلت لكم لا يروح مننا الولد. جملة طويلة ذي، شلون حفظتها؟ خليل انتظرني، باقي لي game وادخل معكم. سليمان ابيك بموضوع. وش تبي؟ تبيها خط ولا جلد؟ ما فهمت، عطني اللي عندك. ايوه بدينا استلكاع، بس ما عندي مشكلة، انا بشرح لك. تبينا نصير اخوان، جونا واحد، فاهمين بعض، كلنا رجال، ما عندي مشكلة. بالعكس أبى أشد حلتك وأعزز لك، بس بشرط يكون بيننا وضوح. تبي تسوي ذيب وأنا اللي أستذكي وتغبي علي أشياء، أبى أقلب عليك. ترى عارفها حركات عيال المتوسطة، أنا اللي كبرت وبسوي قدحة وجريات وددير بد ربد ربد. انتبه لي زين وركز معي، لا دق خشمك، تفهم؟ شيك يا ابوي؟ طيب مريض؟ أنا مريض؟ هوريك. تخيل يا ابو عامر انها ما اكلت الا لقمة واحدة. ماشي على نظام صحي يبا، مع انها كبر امي بس شكلها اصغر بكثير وحلوه مرة. نوف بس حمد ما خبر عنده بنات. رجعنا لشجرة العائلة. بديت اطيب، بديت احس بك عادي، بديت احس بك خارج. صدقيني يا ام عامر خلاص ما عاد داني العزايم بالبيوت تجيب لي التكه في صدري. ما اعزم الا ب lounge ولا كافي، ولا انا وخوياتي ناخذ لنا شاليه. يا اختي اونس واشرح. اي والله انك صادقة، اشرح واونس. عاد هذا ال lounge خطير، ما اروق الا فيه، ولا عزم فيه الا وحده غالية مثلك. عليها مقهوه وحلا بالدماغ تدمنينه. Bonjour madame، شو حابة تطلب المس والماما؟ الماما ودها بدلة قهوة تقند الراس وصحن تمر سكري. يا حبي لك يا معامر. ايش انواع ال coffee beans اللي عندكم اليوم؟ عندنا كوستاريكي، كولومبي، اثيوبي. Okay، اعطينا 2 V60 بس خليها اثيوبي لو سمحت. والحلا اعطيني crunchy salted caramel. ايوه اعرفه ده، هذا نوف دايم تطلب منه، ابي مثله. اي واحد؟ هذا اللي قلتيه، اللي اسمه طويل. سميبه. شكرا. وش ذا؟ هذا غسال. وش اسوي يبا؟ هذا اللي قدرت عليه. وين رحت انت؟ ما لقيتي تروحين الا وقت قهوة المغرب. الحين اسوي لك احلى قهوة. لا بارك الله فيك ولا بقهوتك، ما بيها، ابى اروح اصلي. رحنا الكوفي وشربت قهوة سوداء. اوف الله يكرم النعمة. قام قلبي يدق وارتفع ضغطي. انتم ما ادري وشلون تشربونها. طيب يمه وش تبين نحجز فيلم؟ احجزي فيلم عربي. هلا ام عامر، لبى عينك وقلبس. شوفي يا عيني، احنا والبنات حجزنا شاليه فخم يحبوا قلبك. من الحين رتبي امورك على يوم الخميس، عزيمة محفوفة، لا يفوتك. برسل لك ال location، شاليه رقم 1. دوس الشاليه، ما شاء الله تبارك الرحمن، شيء فخم. يلا سلام. معلش بسأل ابونا وارد لك. الله يمه يجنن. تكفين بروح معك، تكفين. هي قالت محفوفة. انت اضمن راحتك اول شيء، بعدين يصير خير. ها يا ابو عامر، عساك راضي علي الحين؟ كل الرضا، اصلا عمري ما زعلت عليك. اشتغل مفعول الكبسه. ابو عامر، ابي اطلب منك طلب. عامري تدللي، قولي اللي تبينه. كم ام عامر عندنا؟ تم التهكير بنجاح. الجوهرة بنت عمي عزمتني بكرة على شاليه، وعامر بيوديني. طيب وشاليهنا اللي حنا حاجزينه؟ حنا حاجزين السبت يا ابو عامر، والعزيمة بكرة الخميس. ايه ما يخالف، روحي وانبسطي، المهم لا تروحين الا حطت العشايم مكانه. احلى يمه شاليهات. وش ذي الطنخة؟ شاليهين ب weekend. حاسدني؟ الله يهنيك. لا وخذ ذي بعد، ام اليوم شربة black coffee. قاموا في صالة السينما وال VIP يا عيال، ناظرة كرسي هنا يقلب سرير، شوف ينجطل بك والله الراحة. تفضل، الطلبات مفتوحة. أمه يعني اطلب أي شيء؟ أي شيء. خذي لك لفة وارجعي. كل كل. الو. ايوه امي، قول لابويا اليوم انا عازمكم على العشاء، اطلبوا اللي تبغوه. تبغوا جمبري، ستيك لحم، ستيك دجاج، ارسلوا لي على الواتساب. يعني شوف كيف. يا عمي روح تابع، يا عمي تابع الفيلم. يا شباب، بث مباشر لأحدث فيلم هندي نزل في السينما. يا شباب دعم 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 عشان نستمر في البث، الله يرحم والديكم. Oops. لو سمحت، ممنوع الجلوس هنا. مو دخلك، القاعة كلها محجوزة لنا، وبجلس في المكان اللي يعجبني. المكان اللي يعجبك من المقاعد، مو هنا. أقول لك، هيا جيب شاهي، هيا روح جيب شاهي. مقهور عشان ركان صاحبي. هيا روح، هيا روح. صراحة يا شيخ راكان، أهنيك على اختيارك هذا الفيلم، خصوصا في البداية. والله يا جنك دعم، قصدي بكيت كثير هذا الفيلم، خصوصا هذا الولد هذا اللي المتبني، وطلع سبحان الله هو أبو العالم الحقيقي. أنا تأثرت صراحة. أنا هذا يعجبني بالأفلام الهندية، النهايات الغير متوقعة. يا شكوش، ما تحس انك خيستنا بريحه الاكل اللي معك؟ مسكت تاخذنا سفري. انت عارف ما احب اكل ولا اتفرج افلام ومباريات. يا عيال وش رايكم ناقص استراحة؟ عامر فجر جوالي باتصالات. يستاهل النفسية، ليه ما جا معانا؟ انا صراحة عازم اهلي على العشاء وخايف اتاخر. سلام. وانا بروح معك. خذوني معاكم. وانا اقول ما هو بوقت استراحات صراحة، انا عندي اجتماعات وشغل الصباح لازم انام بدري. صح على الشيخ راكان، لازم ننام بدري عشان وراه اجتماعات، وحنا ما ورانا شيء، بس لازم ننام بدري. الا يا شيخ راكان. سم. انا قلت الا يا شيخ راكان. ما ودك تضف وجهك مع اخوياك؟ يا ابن الحلال قل اخلص، وش عندك؟ يعني واضح؟ مرة. لا يا شيخ، ما تخبرني واحد من اخوياك عنده جوال مستعمل، يعني استخدام حشمه، ها؟ يعني ايفون 14 لون رمادي. يا سلام، انا جوالي ضرب علي تو في البث، انت شفت علي، ضرب علي، طقوه عين، حسبي الله ونعم الوكيل. انتبه جوالك في البثوث، ترى تضرب الجوالات احيانا. يا ابن الحلال حركاتك قديمة، ما بطلتها للحين. وينك ادق عليك من امس ما ترد؟ بالسينما مع الحب ركان. ما جمع الا وفق. ايه موجودين كلنا. ابد ابد، حياك. ايش قال طويل العمر؟ جاي؟ يا ابد يقول قريب. تدرون يا عيال ولد عمي ركان يملك اكثر من 100 مليون في حسابه. واذا عنده 100 مليون، الفلوس مو بكل شيء، اهم شيء الاخلاق. انت لا فلوس ولا اخلاق. وانت لا اخلاق ولا فلوس ولا كرامة. الحين بدل ما تستانس انك تعرفت على واحد مثل راكان، مليونير وكريم. مليونير النفسه، انا رجال تربيت على البساطة ولا تغيرني فلوس احد. زين هالبساطه، خلنا واقعيين يا عامر. ما جا راكان؟ لا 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 ما جا. يا الله نسيت، عندي شغل ضروري لا يحتمل التأجيل. اكنسل امه يا شيخ عشانك يا طويل العمر. يا هلا، تفضل، حياك حياك. يلا حيه يلا حيه، قمتص شوي. بس شو اخبار الشباب؟ تركي، هذه هديه مني لك، جوال جديد، ويا ليت انك تقبله مني. جوال ايفون ورمادي. شوف شوف، انا راح اقبل منك الهدية هذه، ليه؟ علشان بس ما احرجك قدام اخوياي، بس. ما يحتاج كل ذا الفيلم، تراه جوال. لا تقتل المتعة يا عامر. حتى انا ابغى جوال رمادي مثل تركي. ابشر بالخير يا كفته. الزبدة يا عيال، جاء على بالي سكة بلوت، انا وياسر وصالح شكش. 4 يا ركان. انت يا امعه ليه تساله؟ 4 ليه لا؟ بس قبله خلينا نطلب عشاء من مرسول، نتعشى ونروق ونلعب. لا لا، كذا كثير، كذا over، وعزمنا على العشاء بعد. يا اخي الله، والله ما خليت لاهل الكرم والجود شيء. انا ودي بس يرجع بي الزمن 10 سنين علشان اخويك طال عمرك. يا الحبيب، خلصت تدعيس؟ ايه. ترى شكلك بايخ وغبي ومفضوح. بالله واضح كذا؟ واضح مرة. اجل ما دام الموضوع كذا واضح ومفضوح، تراك نسيت تجيب لي sticker حماية للجوال، ابيها الحين. 20. السلام عليكم عيال. وعليكم السلام. تفضل حياك الله. اعرفكم على ولد عمي رجل الاعمال راكان، تو فاتح فرع شركتهم في الرياض، وهو اساسا من اهل الخبر. ما شاء الله، تو ما نورت استراحة. بنورك الله يسلمك. ايه كابتن، في الخبر عندكم استراحات؟ عندنا ديوانيات، بس انا بالنسبة لي احب اجلس في الشاليه على البحر، وفيها مسبح اكبر من استراحتكم هذه. غريبة ما نمت للحين، بالعادة اهل الخبر نايمين هالحزه. لا بالعكس، من اللي قال لك؟ الخبر المدينة التي لا تنام. يا عيال، عندي لكم خبر زي الزفت. توني مقابل ابو عبيد راعي الاستراحة، يقول لي شوف، قل لاخوياك السملق، ركزوا لي على السملق، اذا ما سددوا اجار الاستراحة بكره راح ينطل عفشكم برا. ايوه يلا يا عيال تحركوا ودبروا الدراهم. ما يقدر يصبر شهر على السملق ولا يوم واحد، يوم واحد لا. خلاص من هنا لبكرة بتنحل. معليش يا ولد العم، اليوم كان الجو في الاستراحة متلخبط ومتكهرب شوي عشان موضوع القطة وكذا. بالعكس تستهبل انت، الشباب مرة رهيبين واجواء الاستراحة مرة تحفة، علشان كذا انا بطلب منك طلب، بس تكفى لا تردني. بس طلب يا ولد العم، انت تامر امر، قل وش تبي بس. انا دفعت في التلفزيون. ايش دفعت في التلفزيون يا بكاش؟ انا غيرت بطارية الريموت على حسابي مرتين. يا شباب عيب عيب يا جماعة الخير، نخسر بعض عشان ايه. سلامات، تزرف بلاي ستيشن ياسر؟ رجع رجع رجعه. ايش فيك يا عامر؟ مشكلتك يا عامر سوء الظن، سوء الظن. انا قبل شوي تو مكلمني ياسر في الجوال وقايل لي جيب البلاي ستيشن حقي. يا عيال عشان ما تخرب بيناتنا، اغراض استراحة نبيعها بالحراج وانت قاسم الدراهم بيناتنا. سلامات يا ابوي، وش اللي تبيعون اغراض الاستراحة في الحراج؟ نبيعها بدل ما يجي ابو عبيد ويخليك تلقطها من الشارع، نطلع بكرامتنا ازين. ما يقدر، ولد عمي راكان دفع اجار الاستراحة ولسنة قدام، يعني يخسى ابو عبيد تشوفونه في الاستراحة. كفو والله يجي راجل. ام القهر راح بلاي ستيشن. وبأي صفة يدفع عننا؟ شحادين حنا. ملياردير هو وما يهمه اجار الاستراحة هذا، وبينه وبينكم يعني عاجبته جمعتنا ولمتنا وما يبغانا نفترق. واذا ملياردير بيشترينا بفلوسه يعني؟ ها وراك يا ودلع، ما هي من عوايدك، بدل ما تشكر وتقول كذا. لا تكون ناكر للمعروف. هذولا والله، هذا والله الناس اللي تنحط على الراس. صدقوني يا شباب، انا لو اني شاعر كان سويت فيه قصيدة مدح، اما انت سويت فيك قصيدة هجاء. ايه انت راكان وينه؟ ودنا نقابله الحين ونشكره. اي والله يستاهل. مع نفسك انت وياه، روحوا انتم وانبسطوا فيه، انا ماني برايح. ثلاث ريال. غلطانين معطينك فاتورة الكهرب حقت المطعم. مسدد ايجار الاستراحة وعازمنا على حسابك ب 3000 ريال. يا ولد ابويا ما سواها. صحة وعافية يا شباب، تستاهلون. لا تنسون انتم اخويا ولد عمي ياسر، وانا الحمد لله اموري طيبة. انتم اذا احتجتوا اي شيء انا تحت امركم. لا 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 لاحقين هذه المواضيع ان شاء الله. لكن شوف، بهالمناسبة انك عزمتنا على الطاولة الكبيرة ذي، لازم نرد الواجب والجميل. احنا في الاستراحة عازمينك على براد شاي يسويه صالح. يا سلام علي، يا سلام علي. يحيى العد، يحيى العد. عرض مغري صراحة يا شباب والله، لكن انا عندي اجتماع في الشركة فلازم اخلصه وبعدها ان شاء الله بجيكم. الا بس بسألكم عن خويكم ذا اللي اسمه عامر، وينه؟ عامر حسودي. عامر مشغول مع اهله، وترى الرجال يثني عليك بالحيل بالحيل يا ركان. هذا من طيبك وطيبة، الله يسلمك. اجحدها بعد، صارت 40,000. سوي الحين انا يا اخي، خلاص من اليوم وانت تلعب، عطني اليد بلعب game واحد كسر راسه. كسر راس مين؟ خلي الولد يتدرب. طيب دقيقة واحدة، بوريك حركة دائما اسويها بشكوش. يا حبيبي خلني اركز. مساعد اخيرا لقيتك يا شيخ. شوف هذه الاغراض كلها وصلت اللي احتاجها عشان اصور الفيديو. سلامات يا ابوي، مضيع الصناعية انت؟ لا يا حبيبي، هذا اسمه صالح، محتواه حق تعديل السيارات. ام عاد اسمه صالح؟ سبحان الله، اي واحد اسمه صالح يحب المواتر. عندي ولد عمي مراهم السوق، اي شيء تحتاجونه منه تحت امركم، ترى انا وكيل اعماله. عندكم بطولة هيلوكسات، بطولة مواتر، ابشر بعزك. مالي دخل، كلم الرئيس. ام عاد هذا الرئيس. السلام عليكم. عليكم السلام. خلاص بقد مؤدب. طب انت وش عندك هنا؟ لا بس جاي اوريكم عفشي وبمشي. مع السلامة. مع السلامة. لا عاد تجي. يا اخي عطني يا اخي. يا ابن الحلال لا تشغلني، بخلص هجمتي بس. ما لعبت من اليوم، انت تلعب كل يا ابن الحلال، بخلص هجمتي من اليوم بس بلعب. لا بعد اضحك علي. ايه سلامات، يلا اطلع انت وياه عن غرفة الولد. طيب دوري. دوري؟ اسمع، ابو عمر مسوي اندومي على كيف كيفكم بالمطبخ. والله مشينا. بسرعة بسرعة قبل ما ياكلها بندريتا. عرف له كيس اندومي يجيب راسه. ليمون، اتحداك اللاعب البطل. ما قلت لك فلوسه فيه. ما عليك، خليه يجيب البطولة والله نضبطك انت واخوك. كفو يا بندريتا، احلى بطاطا. باقي شوي يا سليمان. تقدر يا بطل. خلاص وقف ضغط. جو. خلاص راحت. وانت مدرب على الفاضي، قام شوف شغلك رقم الثالث. يا اخوي اسكت انت الثاني، من بناقص؟ من اليوم اقول له فك الضغط مو براضي يسمع. فك الضغط يا سليمان، فك الضغط. علميني. ما في سبب، كذا بس. مو منطق كذا بس بدون سبب، من حقي انا اعرف. خلاص تراك غثيتني ورفعت ضغطي. يعني الدوام مزاج. سليمان ليه ترفع صوتك على امي يا البزر؟ لا تقول بزر، لا تقول بزر. الا بزر وما تنعطى وجه. ها شفت انك بزر وراك سكت. لو انك رجال كان ترد علي، بس انت بزر. طالع لنا بسالفة جديدة بعد اليوم، يقول يبي يروح الكافي مع اخوياه. اقعد يا الكافي، من متى تعرف الكافيات انت يا ورع؟ اخوياي قالوا لي بنطلع وقلت بجي معكم، وش فيها؟ شلون وش فيها؟ ما عندك اهل تستأذنهم؟ هذاري بستأذن منهم، واذا ما وداني عامر ابروح بتاكسي. تفضل تفضل، تاكسي بعد. ايه ما هو بخط شنبك، خلاص سويت انا القوي، انا القادح، انا الكبير. اعقل وخليك رجال، شغل تاكسي ما تاكسي ما يمشي معنا. واسمع كلام امي وانك ترفع صوتك عليها، okay؟ ابى اقول له مبزره بس. يما ترى الدنيا تغيرت، صح سليمان تو مراهق بس عنده حسابات بال social media، يشوف يعرف كل شيء. وانت الله يهديك تبغين تربينه مثل ما ربيتي عامر، ما كان عنده الا كورة بالحوش وسيكل. يعني تبين تعلميني وشلون اربيه؟ اكيد ما ابغى اعلمك شلون تربينه، انت ابخص. بس سليمان يحس نفسه مسؤول عن نفسه ولا يبغى احد يقيده. انت خلي عينك عليه وسايسي، لا تصكين عليه مرة. خلاص بخليه يطلع معك، بس انتبهي له. ابشري من عيوني. وش تبين انتي؟ سليمان حبيبي وش فيك؟ يا اخي قل لي وش فيك، والله بساعدك. اخوياي متوعدين بكوفي، امي قالت لا تروح. بس كذا؟ طب متى متوعدين؟ بعد المغرب. خلاص لا تزعل نفسك ولا شيء، انا بوديك. بس انا كلمتهم، كنت ما يمديني اجي لاني منشغل مع اهلي. سهلة، كله خلصت شغلي مع اهلي وجيتكم. الله والله احلى موهيتو مع محمد وسلطان والحب سعد، منورين. هلا والله سليمان، بنورك والله. اماك تقول ماني بجاي؟ خلصت اشغال الوالد جيت. طب هو اللي جابك؟ لا يا رجال جيت تاكسي. انت اهلك خلوك تجي تاكسي عادي؟ ايه عادي، ابوي يقول انت رجال دبر عمرك. هلا سليمان لا تشرب بارد، بكره تلتهب عندك اللوز وابلش فيه، تراني شفت سنابتك. ايه بالكوفي. ايه ما سألتك وينك، قل له يبدل لك المشروب بشيء دافئ. ايه كلهم جو كلهم جو. ولا تتأخر ترى وراك مذاكرة. الله يسلمك الله يسلمك، يلا تبي شيء؟ يلا يلا مع السلامة. يلا عندي فكرة يا عيال، ايش رايكم نروح كلنا نتعشى مع السواق؟ في محل شاورما قريب من هنا بطل قدام. خلاص اجل بخليه يقرب السيارة على ما نخلص مهيته. مدمرة حياتي، حياتي اختياراتي، مدمرة حياتي، حياتي ليه مغناطيس لناس غريبة. رخيص لناس غريبة لي، والقلب شاف حاجات عجيبة لي. كل مرة تندن لتوبة وترميني في حضن المصيبة، المصيبة دي. تيك تاك يا عيال، امي راجعه الساعة 3 الفجر ومشغل اختياراتي، ابو عامر يعاين الاضرار من هذا المشوار. سلامات يمه، ما عندنا امهات يجون الساعة 3 الفجر. وانت وش دخلك؟ هذا اللي ناقص، ما بقى الا البزران يعلمونا متى نجي ومتى نروح. من تقصد؟ لا يكون انا. اختياراتي مدمرة حياتي، اختياراتي مدمرة حياتي. ام عامر وش هالتسيب؟ خير ان شاء الله، وين حنا بشركة؟ وبعدين وش فيك هالايام؟ صاير تصارخ علي، ترى ماني نوف. وش دخلني انا؟ الحين تو تقومين، لا فطور ولا غدا. وميري حضرتها وش جالسة تسوي؟ شكل امي بتفوز. ومن جالسة نبي شغالة تطبخ. هجمة مرتدة من الوالد. يا ابو عامر اشوف لسانك طال علي. الا رجلك اللي طالت برا البيت. الامور تحدث، قامت الحرب. ترسل لمين انت؟ واقف العيال بالاحداث. انا ما طلعت من وراك، استأذنت منك. اسمعي يا ام عامر، من اليوم ورايح ما في طلعه خارج البيت. اوف، الوالدة ما لها الا حل واحد. وشو؟ تلعب عمق. وانا من اليوم ورايح ماني بطابخه. اوف، بالضربه القاضية انهته. قايل لك ما ينفع معهم الا قطع الامدادات. هاي هاي سويته جريش بس. سويته ميري. يلا bye bye bye. عاجل، عودة العلاقات بسلام. bye. ان شاء الله ما كلف الوالد، رضى بجريش. ولو مرقوق اقوى. Trying to psych himself back up, realizing how close Cody just was to achieving his dream, to finishing the story as he avoided a Superman punch and delivered a pedigree to Reigns. يبا تكفى، عطني الريموت بغير القناة، بدت حفلة حماي. يا الله حسن الخاتمة. ما يحتاج عاجل، كل شيء واضح قدامكم من قلب الحدث. قدام الناس. اي والله قدام الناس. بسم الله. مهند، هاللبس اللي لابسه من وين شارينه؟ والله شريته من outlet سويسرا. سويسرا؟ ما شاء الله، متى رحتوا ولا علمتونا؟ الإجازة اللي راحت. هماس تقولين يا غادة أن ذا السنة ما احنا مسافرين، رايحة أوروبا ومغبية علينا، بننظل حنا، مالت عليت وحاطتن private story علشان ما حد يدري. لا يا حبيبتي، حنا ناس شايفين خير. رجلي الله يطول بعمره العام مدري قبله مودينا لصلاله ومتمشين وشايفين خير، منا بنخبي ونحط private story عشان ما حد يشوف. توقع مو هذا موضوعنا يا حصة. وشلونكم؟ ان شاء الله بخير. وشلونك يا اخوي؟ تراني مشتاقت لك، واعذرني مرة انا مقصرة معك. ما يجي منك صورة خيتي، انا طيب وبخير والحمد لله رب العالمين. فيصل ومعاذ جو. yes، شوي شوي لا تطيحون، الله يصلحكم. بس انت وياه صجيتونا. معليش والله بطيت عليكم، رحلة زوجي الساعة 9 للمطار وقال مرة واحدة أوديكم لأهلكم. ما شاء الله، وين مسافر له؟ بابا مشغول مع الدوام، عنده انتداب في جدة، مديرة طالبة بالاسم. ايه مديرة. ورا ما خذاكم معه. ما تسوى كلها يومين. انتداب يومين و weekend ما عمرها صارت ذي. ايش قصدك خالتي حصة؟ أبد مو بقصدي شيء، أسأل يعني ما أسأل. نوف. فدوى، ايش رايك تجين معي فوق غرفتي؟ الله، أنا مرة أحب هالفقرة. بوريك فيلم مرة يجنن، بيعجبك بيعجبك. اللي تبين بس تعالي معي. حياكم الله يا خواتي، هذه والله الساعة المباركة والساعة اللي أشوفكم فيها في بيتي ينشرح صدري. هلا بك يا اخوي، الله يخليك لنا ويطول في عمرك ان شاء الله. أنتم وصية أبوي الله يرحمه قبل ما يموت، قال لي خواتك خواتك خواتك. الله يرحمه ويغفر له ويجمعنا معه بجنات النعيم. اللهم آمين. آمين آمين. ايش في الوضع قلب حزن فجأة؟ عادات وتقاليد. الوالد قرر انه يجمعهم في المنزل ويصيحهم دفعة واحدة. هذه آخرة اللعبة مطارة. مهند، what happened baby؟ ماما والله هو اللي دفني. سعيدان هذا نذل. هاي يا سعيدان، دواك عندي. هاو حطيتها في ولدي سعد الضعيف. اذكر الله يا اخوي، الله يهديك، الحين توك تقول ان وصية الوالد لك الله يرحمه. ابوي ومصيري فيكم انتم، ما هم عيالكم الهمج. خلص يا ابو عامر، ما صار الا كل خير. يا ميري، ميري تعالي كنسي الارضية. عامر، ورا ما تاخذ ذا البزارين وتلعبهم بالحوش عشان ما يصجون اخوي. سلامات، شايفتني مهرج؟ محشوم يا ولد اخوي، وهي صادقة، الصغار يحبون يطلعون معك وما يسمعون الا كلامك. انا وسليمان وسعد فريق وانتم فريق، okay؟ Okay. يلا الدقة. من اولها كذا. انا بروح اجيب الكورة. وين يا ابوي؟ ما عندنا ورعان يطلعون الشارع. انا بروح اجيبها ولا حد يلحقني، okay؟ Okay. تتحداني اوصل للكورة قبل عامر؟ اتحداك. زاد! امسكوا عيالكم يا اخي. المعذره يا الغالي. ما قلت لكم لا حد يلحقني؟ امس. والله ما تعودها. امشي قدامي. لا لا. خلاص يا عامر اذكر الله. خير خير ان شاء الله، وش فيه؟ يما عامر طقني. وجعني وجع قلبك ان شاء الله، وش فيك على ولدي؟ ولد جن وبثر وما يسمع الكلام. انا وابوه ما طقيناه، تجي انت تطق ولدي؟ والله يا خالي عامر طقه طق وكذا طاخ. كذاب. خير ان شاء الله، وانتم عازمينا عشان تطقون عيالنا؟ مهند ماما حبيبي come، you have to wash your hand، the dinner is coming. يلا. حاضر ماما. ايه مهند المدلل ما ينطق، بس عيالي انا وجوارهم اللي ينطقون. لو سمحتي لا عاد دخلوا ولدي في مشاكلكم، زين؟ Dinner is coming، يعني اني ولدي يدرس في مدارس عالمية، مالت عليت وعلى ولدت. الله يخليه لها، محترم ومؤدب، مو مثل ذولا. ذولا طالعين عليك يا الاشهب. فريق هذا ضعيف، ما عنده محل. يا درج انت، سهل الكورة. شكوش غط علي. دخل شكوش، تستهبل انت؟ وشلون تبينا نفوز ومعنا كفته وشكوش؟ عطهم عطهم. ركز انت وياه، يلا لا تضحك انت. يا العب العب يلا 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 يا ركز ركز يلا. ها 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 شكوش ودي ياسر. سلام. يلا يلا ياسر. حلو ايوه ايوه. هات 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 هنا هنا هات. تعال تعال لا ترسل، غطي معانا، خلي الفقي كفته يرسل. ركز. ها ما عليك، ازهمني. اولا كفته، اخر نقطة، ركز. ما يوصل. اعلى اعلى. ريحها. قهرتني، في احد يرسل برجله؟ الله يكسر رجل العدو يا شيخ. يا شيخ ما احنا فايزين لو نلعب لا صلاة العيد. يرحم امكم يا عيال، ركزوا، فازوا علينا بشوط، فزنا عليهم بشوط، باقي الفاصلة، okay؟ راح تجيب الكورة بس اخلص علينا. وش ذا المبزرة؟ وراهم مقفلين على سياراتنا زي كذا. شوفي ذا وش يسوي هنا؟ يا لبة، والله هذه الجيمات الصدق. وش تبي انت بعد؟ يا بنت الحلال لا تقعدين تنافخين، انا جاي باخذ الكورة وانتم طلعتوا لي. يا عيال تركيز، ها؟ الشوط الفاصل لا يروح مننا، ما نبي الدرج وحيد يضحك علينا. ايوه دقيقة يا عيال، في فيلم شوي وراجع لكم. اوف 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 اوف، وش ذا الفساتين والحركات؟ رايحين عرس؟ في احد يعرس في رمضان يا غبي؟ تسألني انا؟ هم اللي كاشخين، اسألهم. هذا مو فستان يا جاهل، هذه جلابية رمضان. اذا هذا style رمضان اجل شلون العيد؟ اهدى اهدى. سم. ممكن تخلي شلتك يوخرون سياراتهم عشان نقدر نمشي؟ وين تروحون؟ نعم، تحقيقه هو. ايه تحقيقه هو. تستهبل انت؟ يعني ايش معنى اخوياكم مقفلين على سياراتنا وسياراتكم لا؟ انا قلت لهم عادي وقفوا عند استراحة 4، واي واحد يوقف عند استراحتنا بفلم فيه. طيب بسرعة يا القوي، خليهم يطلعونها، ترى تأخرنا. تأخرتوا على وشو؟ تو السحور ما جاء الساعة 10. مو بسحور، هذه غبقة مشاهير. اها okay. وش ذا غبقة؟ هذه غبقة بعلمك عنها بعدين. بس. لا لا ما عليك، عندي غبقة سعيدة والله. طيب المشاهير ولا المشاهير المشهورات؟ مو بشغلك، بعدين هذه غبقة محفوفة، ما حد يحضرها إلا بدعوة VIP. اقعد يا ال VIP، ما لقوا الا انتم يعطونكم دعوات. لا والله غلطانين، كان المفروض ينادونك انت والجحلط اللي معك. انا اقول انت واخوياك شنو سياراتكم الحين، لا اعجن وجهك بالزفلت. مرة قوي يا ابو حمود، طال شعرك بديت تهايط، واللي يقول لك ما في طال على السيارات لين ما اخذ دعوه انا والعيال. يا اخي ايش تبي انت؟ ابجي اشوف ايش الغبقه ذي، اسمه غريب وشكله تونس. يا ليل النشبه، خلاص ما يأسني له دعوه يفكنا من شره. اوف منكم، خلاص برسل لكم دعوه، بس ها لا حد يجي الا انت وذا، وهناك لا نعرفكم ولا تعرفونا. ابشري من عيون الثنتين. يا عيال اللي موقف سيارته يجي يطلعها بسرعة، في بنات كاشخات ومستعجلات بيروحون غبقه رمضانيه، لابسين جلابيات اخضر واحمر وازرق، لا حد يقول ما علمتنا. بص فشلتنا والله فشلك. ايوه كذا ادب. الشيخ حسون عندنا في ذا، يا هلا ويا مرحبا، نورتنا نورتنا يا حبيبي. يا هلا. نظامك كذا. اقول روق بالمانجا. تطيب تطيب تطيب. عود كمبودي ازرق توني مطلع من الثلاجة. ايوه ايوه هذه الجهة الجهة الجهة. تطيب جهل ما يتطيب غير. خلاص خلاص خلاص، لا انا استيك بحليب امك. حليب امي. خلاص. ددير بد ددير بد دربد دربد. اوح وش ذا يا ولد؟ متأكد ان ذا الموقع؟ ايه يا ابن الحلال متأكد. ليه؟ كأنهم جماعة حمولة يسولفون مع بعض عادي. يا ابن الحلال عادي، هم كذا المشاهير، جوهم عائلي، لا صار عندك نجمة صفرة ان شاء الله بتصير زيهم. دعواتكم يا شباب. الله يوفقك وييسر لك امرك. تستهبل انت؟ تستهبل يا ولع انت وياه. دعوات يعني دعوات الدخول. سم سم. بس هذه دعوة واحدة. عشان كذا دعيت لك. علشانك دعيت لي انت بداخل. هذا اللي بيدخل وبس، تبي تدخل ادخل. يا ابن الحلال المثل يقول ضيف الاجواد يعزم، وياسر عزمني وانا جيت معه، لا تدقق. جو الامثال والحكم ذا ما يمشي علي. هذا يدخل وانت امسك الباب، اخلص علي. اجي تقول يا حسون رصيدك وصل 1.5 مليار في البنك؟ ما شاء الله. هذا بريال، بالدولار ب 16,000 برستليني. حركات يا حسون، كفو يا شديد. كفك الطيب لا تعودها. ما شاء الله عليك حسون، ابي اصير مثلك. شلون؟ دقي بقلب. بس انا ما عندي وظيفة، احتاج تسلفني. لا انا ما اسلف للبنات. ما شاء الله، لو انها فلانه كان سلفتها. وش قصدك؟ تقصد مهاوي. ما قلت لكم انا عندي لغات؟ اوه لا، oh my God، بالله قلنا وش اللغات اللي عندك؟ ارامكو، ريال مدريد، برشلونة، جيفنتوس، امريكا، عند النصر السعودي. لا حد يسوي خوي. ايه شرشبيل، حركات قديمة، حركات مفروحه، ما تمشي معي. انت لبسك هذا اسود باسود كأنك شنطه اورج. ايه اعقل، لا الحين اعطيك واحد. okay عامر بس انحلت. هذيك هي مي. اي والله مي. يا مي، مي، يا مي، هنا مي. لا تلتفتين، عامر وياسر وصلوا وقاعدين يأشرون. سووا نفسكم ما شفتوهم يا بنات. يا ويلي هذول بيفضحونا. ايوه. عامر شفت المحاورة؟ حسب الدعوة سواليف، شاعر وتوهق برد. خلوها. اجيكي واجلدك بلساني وبيميني. تزمر على الناس يعنني ويعنني. تزمر على الناس يعنني ويعنني. والله ماني برد عليك وانت مدرج، انزل لي في الملعبه. يلا القم، هذه نهاية براشك. تبي نزبينك وتهج يا فقي، كل الناس طالع فينا. تحسبني بخاف منك؟ لا يا ابوي، مو بعامر اللي يخاف. جهز ردك جايك. لا داعي، لا داعي. وانت رح شوف لك شغله غير المحاوره يا ولد. يلا انزل، يلا انزل، وراك خايف، انزل. ما انت بكافو لو تجر الصوت وتصايح، لو طال صوتك ما سوى بي ولا حاجة. لو طال صوتك ما سوى بي ولا حاجة. الله ضيعت لحن القصيدة والقوانين، يا هو لا تشغل العالم وتشغلني، يا هو لا تشغل شفتوا لعبت فيه حقه وما جاه. اتوقع بعد اللي صار له بيعتزل المحاوره، واذا رد عليك ترد عليه بابيات اقوى. انا بصراحة رحمت الراجل، المفروض تعتذر له. ما اعتذر له، وين احنا بمدرسة؟ يا ابوي هذا مواجه فرسان، اذا ما هو بقد التحدي لا يهايط قدام البشرية. كفو تنطحها، كفو تلحقها، كفو كفو كالطيب. يا عيال انا ملخ، وشلون ولد عمي شاعر ولد عنه لليوم؟ صدقت الحين ولا انت في جبهتك ببيت؟ لا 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 لا، عقب اللي شفته اليوم ما ابي منك لا بيت ولا شقه. هلا والله بشاعرنا، بكره ابشر بعزك يا رجال، لو من فاضي افضالك. خلوها. هذا. خلوه يا رجال. عامر هذا جيب رنج اخر موديل، تستاهله. يوم الخميس الجاي ان شاء الله زواج بنت صديقي ابو مشاري بالمجمعه، ويبون عامر يحضر عشان يحيي الحفل. وجارتنا ام ناصر تقول زواج ولد اختها يوم الجمعة في الدمام، ويبون بعد عامر. مساء الخير. النور. سلامات يا نوف، وصلت للجامعة والى الان يذاكرون لسمي ابوي. وش خليتي للبزر سليمان؟ وش دخلك انت؟ نوف يا عامر تسجل طلبات قرايبنا، جوالي ما وقف، يبونك تحضر وتحيي حفلاتهم. تعال يا عامر يا الكفو، تصدق كل ما اشوفك اتذكر خالك مساعد الله يرحمه. طيب وش المقابل؟ ايش المقابل؟ المقابل تروح غصبا عليك. عامر بالله لا ترتبط بعد بكره، صديقي راكان يبيك تحضر زواج اخوه ويبيك ترفع فيه وتمدحه عند نسايبه. ايوه ما بقى الا ميري، سالوها يمكن تبيني احيي حفل ولد حارتهم في مانيلا. الجمعة 31/12 برفحة. تمام، حول عربون 15,000 عشان اكد لك الحجز. هذاك بالايام العادية، هذا غير التذاكر و pocket money. انت طالبه براس السنة، تبي ولا cancel؟ زين انتظر عربونك. من صرت مدير اعمالك واتصالات ما تاقف، تراكم حجوز خميس وجمعه وسبت full order. كفو، عساك على القوة يا المحزم. بس ورا ما تغير الدفتر ب 40 بيباد، تراك مدير اعمال اقوى شاعر محاوره بالوطن العربي. وشو هالخسائر؟ ايباد ب 3000، دفتر ب 40 بريالين، يوفي بالغلط. واهم شيء المضمون. الزبدة ابوها الشاعر ذا وش قال له؟ مترك وده يلعب معك محاوره، وترى يتحداك بالسناب، يقول بلعب معك محاوره بخيمة حنا لها. وش قلت؟ كلمة، وقل له عامر قبل التحدي والوعد بكره، وخلى العيال يجون. شاعر ولا فكرتي في الشعار، واطلق شنب مشروبي فنجاله. اطلق شنب مشروبي فنجاله، واطلق شنب مشروبي فنجاله. خلوها. حاولت تلف يميني ولا يسار، ولا عليك اضيق الصاله. ولا عليك اضيق الصاله، حاول تلف يميني ولا يسار. انت تحاول تلفت الانظار، ولا كل يبي يصورك بجوال. يا ولد مكسور، لا مكسور. دقيقة يا رجال، الرجال هذا متحديني بالسناب واشغل ولد عمي، يقول يبي عامر يجي هنا بخيمة حنا لها، وانا جيته، وبالاخير يعطينا بيت مكسور.